Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alors, après avoir présenté les aspects relatifs à la constitution de la société anonyme au niveau des premières vidéos, il est nécessaire de consacrer certaines vidéos pour les autres formes de société, notamment la société à responsabilité limitée, la société en nom collectif et les sociétés en commandite. Alors cette vidéo sera consacrée pour la SARL, la société à responsabilité limitée. Alors pour la SARL et pour les autres sociétés, c'est le même traitement que la société anonyme au niveau de la constitution, sauf que au niveau de ces formes sociétaires, le nombre d'associés est toujours réduit, d'accord? Ou bien généralement il est réduit, donc ça autorise d'utiliser les comptes individuels, d'accord? في هاد لي زونتربريز هادو تيكون عدد ديال الشركاء محدود، دونك تنقدروا نستعملوا لي كونط انديفيدويل في لا كونستيتيوشن. في الاس ا تنهضروا باسوسيي كونط دابور اون سوسيتي، هنا لا، هنا نقدروا نقولوا احمد كونط دابور اون سوسيتي او سمير كونط دابور اون سوسيتي ايتترا. دونك نشوفوا ان اكزامبل بور لا اس اي ار ال لا SARL. دونك عندي لو 5/3/2019 لا SARL FIDA est constitué au capital de 40 000 dirhams, divisé en 4 000 parts sociales de 100 dirhams l'une. D'accord? هنا فاش يكون عندي لو كابيتال يعني لي droits sociaux اللي تيكونوا في لو كابيتال ما تيتسموش دي زاكسيون، تيتسموا دي بار سوسيال. داكوغ؟ وهذه من المميزات ديال الصاغر وديال لي سوسيتي دو بيرسون، ما تنقولوش اكسيون وما تنقولوش اكسيونير، تنقولوا اسوسيي وتنقولوا عنده اون بار سوسيال. دونك لا كونتر بارتي دو كابيتال كتسمى بار سوسيال، باش نسميو الاشياء بمسمياتها. هذه سي اون بار سوسيال. دونك عندي 4000 بار سوسيال، واذا كانت لا فالور نومينال هي 100 درهم دونك عندي 400,000 درهم. داكوغ؟ Monsieur Ahmed a apporté la situation nette de son bilan comme suit. جاب لنا ماتيريال اوتياج ب 80,000 درهم، موبيلي دو بيرو ب 65,000 درهم، باتيمون 100,000 درهم، فون كوميرسيال 70,000 درهم، وجايب دي ديت. دونك هذا دخل بلا سوسيتي ديالو، جايب لنا دي زابور وجايب لنا دي ديت. داكوغ؟ هذا 10,000 درهم سور ماتيريال اوتياج، وهاد 5,000 درهم سور موبيلي دو بيرو. دونك جايب لي واحد الديون، هاد الدين 10,000 درهم غنحسبوه على الماتيريال اوتياج، وهاد 5,000 درهم على الموبيلي دو بيرو. شنو كيعني هذا؟ ان ماتيريال اوتياج غروفي دون ديت ديال 10,000 درهم. دونك هنا عندي واحد لابور ا تيتر اونيرو اللي هو 10,000 درهم. داكوغ؟ دونك هاد 80,000 درهم فيها واحد لابور ا تيتر اونيرو، وهاد 65,000 درهم ايغالمون فيها واحد لابور ا تيتر اونيرو 5,000 درهم. داكوغ؟ دونك هذا دخل بالبيلون ديالو هذا السي احمد. غادي نشوفوا دابا مسيو سمير. مسيو سمير جاب لنا 100,000 درهم اون بونك، دونك هذا جاب لنا دي زابور اون نيميرير. هذا دخل بالبيلون ديالو جاب لنا دي زابور اون ناتور. لي فري دو كونستيتيوشن s'élèvent à 10,000 درهم réglés par chèque bancaire. Le travail à faire enregistré au journal de la société. Les écritures nécessaires au niveau de la constitution. D'accord? Donc هنا عندي des apports en nature ديال مسيو احمد. هذا مسيو احمد جاب لنا دي زابور ميكست، داكوغ؟ داخل بلا سوسيتي ديالو. ماتيريال اوتياج 80,000، موبيلي دو بيرو 65,000، باتيمون 100,000، فون كوميرسيال 70,000. داكوغ؟ دونك عندي لو توتال هو 315,000 درهم. غير هو 315,000 درهم راه سي دي زابور ميكست، يعني داخلين فيهم واحد دي زابور ا تيتر اونيرو، واحد الديون خلينا نحيدوهم. هاد 80,000 درهم داخله فيها واحد 10,000 درهم ديال هاد لي فورنيسور دي زيموبيليزاسيون، وهاد 65,000 درهم داخله فيها واحد 5,000 درهم. دونك تنحيدو لي زابور ا تيتر اونيرو باش نلقاو لي زابور نيت، ولا سكون ابيل لي زابور بيغ سامبل. ها لي زابور بيغ سامبل عندي 300,000 درهم. دونك 300,000 درهم هما لي زابور نيت ديال مسيو احمد من بعد ما حيدنا دوك الديون اللي جايب. دونك غتبقى له 300,000 درهم. اوكي؟ دونك 300,000 درهم غتعطيه 3000 باغ سوسيال. قسمنا 300,000 درهم على 100 درهم اللي هي لا فالور نومينال غتعطيك 3000 باغ سوسيال. عاوتاني بالنسبه لي زابور اون نيميرير ديال السي سميتو هذاك سمير. هاد سمير جايب لنا دي زابور اون نيميرير 100,000 درهم، قسمناها على 100 درهم غتعطيك 1000 باغ سوسيال. دابا غادي نشوفوا لي زيكريتور كونطابل. عندنا دو فاز اللي تنعرفوهم ديجا شفناهم او نيفو ديال لي ميم زيكريتور بالنسبه كو لا سوسيتي انونيم، سوف كو هنا on peut bien évidemment utiliser
les comptes individuels. يعني في la souscription du capital au lieu باش نديرو associer compte d'apport en société نقدر ندير سمير compte d'apport en numéraire حيت سمير جايب لنا لي زابور en numéraire. احمد compte d'apport en nature. داكوغ دونك انا مشيت لي كونت انديفيدويل هاد سميناهم بالسميات ديالهم. فهمنا؟ دونك احمد عنده 300,000 درهم وسمير 100,000 درهم. هادي لا سوسكريبسيون هنا تنكونستاتي لي كريونس على هاد لي زاسوسي لانهم عطاوني اون بروميس. فاش عطاوني اون بروميس اوتوماتيكمون لا سوسيتي كتولي كتسالهم هاد المبلغ ديال 100,000 درهم و 300,000 درهم لانهم وعدوا بلي غيجيبوا دي زابور. دونك هنا درت لا سوسكريبسيون ديال لو كابيتال بشحال 400,000 درهم. متفقين؟ نمشيو لا ليبيراسيون اللي هي لا دوزيام فاز. داكوغ هاد سمير هذا جاب لنا دي زابور اون نيميرير غنشوفوهم من بعد. نبداو باحمد. احمد غادي نقيدو لي زابور ديالو تيل كيل سون. جاب لنا فون كوميرسيال ب 70,000 درهم، باتيمون ب 100,000 درهم، ماتيريالي اوتياج 80,000 درهم، موبيلي دو بيو 65,000 درهم. قيدناهم بلا فالور اللي عندي كامله، يعني لا فالور ديالهم ميكست، لي زابور ميكست كاملين 80,000 درهم 65,000 درهم 100,000 درهم 70,000 درهم. داكوغ عاد غنحيدو الديون ابخي. دونك في الكريدي عندي احمد كونت دابور اون ناتور تنسولدي هاد 300,000 درهم ها هي اللي سولدي، ولكن الا شفنا لا فالور ديال هادو راه هي لا فالور ديال لي زابور ميكس. دونك راه داخلين فيهم دوك الديون تا هما خصهم يتكريديتاو فورنيسور دي زيموبيليزاسيون او ديت سور اكيزيسيون دي زيموبيليزاسيون 10,000 5,000 هكا غادي يكون عندي لا بارتي دوبل فيريفي. داكوغ بالنسبه لي زابور ديال مسيو سمير، ها سمير عندنا سمير كونت دابور اون نيميرير عنده 100,000 درهم. هاد سمير من بعد ما غادي يليبيغي لنا لي زابور ديالو غادي نسولدي هذيك لا كريونس ما نبقاوش تنسالو 100,000 درهم. ها هي لا كريونس اي سولدي ب 100,000 درهم. دونك لا بونك سخا ديبيتي ب 100,000 درهم. دونك يدخل لي الكونت بونكير ديالي 100,000 درهم. دونك هنا درت لا ليبيراسيون. متفقين؟ اش تيبقى لي نخلص لي فري دو كونستيتيوسيون. بالنسبه ليا لي فري دو كونستيتيوسيون هي فري دو كونستيتيوسيون خلصتها باغ شيك بونكير. هكا تنكون درت لي زيكريتور ديال لا كونستيتيوسيون ديال هاد لا صاغل. وبهذا غادي نساليو لا بروميير فيديو ديالنا اللي كونساكريناه لا سوسيتي ا ريسبونسابيلتي ليميتي. دونك لا دوزيام فيديو sera consacrée pour la société en non collectif.